تصدمت من هادشي اللي وقع، ياك، حيت كل واحد كيقول version. من قبيلة كنسمع الناس كيسبوني اول. مرحبا بك اخت فاتي، انا بغيت نوصل انا من هذا ال live. مرحبا بك، طلعي معنا. انا المول ال live باش تفهمي المعنى. حنا قلنا الوقت ديال الخروج ديال الفيديو غير محسوب. علاش؟ لاننا حنا على ابواب كاس افريقيا، وبالنسبة لنا زياش لاعب اللي كيتعتبر من الدعامات ديال المنتخب الوطني، والتشويش على المنتخب، مع احترامي ليك، التشويش على المنتخب في وقت غير مناسب، وقت غير مناسب. كنا كنتمناو هاد l'incident تخليها حتى من بعد la Coupe d'Afrique، وممكن تعبري، وممكن خصوصا وان في هاد الايام هذه زياش تيعرف سميتو يعني النجم ديالو في السماء، يعني سجل جوج اهداف مع assist من مقابله اللي من بعد سجل هدف مع المنتخب، سجل هدف. هذا هو السبب علاش حنا الا بغيتي تطلعي معنا الاخت مرحبا بك. كمل الاخ بيضاوي، نشوف لقيت واش طلبات. ومشي من الخوت، ولكن عليه بعدا يسلم عليها اصلا. هي صاحبي، هي واه 700 تبقى vérifier. لا، كان vérifier، راه هي راه كان شوف الفيديو. vérifier. يكون شي واحد عنده compte vérifié. هي ضروري ما غتعاود دير فيديو اخر باش لا، vérifier اسامه، vérifier. هو هي اسامه، هي compte ديالي. خويا، اللي بغات تطلع معنا تدافع على راسها غادي نحترموها. لا، ما كاينش اللي غادي يقول شي هضره. normalement اللي كان سمحي لي الاخت لينا، سمحي لي زكي، خاصك تشرح ليها كيفاش تطلع، حيت قالت لك je ne sais pas comment faire باش تطلع. خويا نزل. فين هي؟ وريوها لي. شي واحد الله يحفظكم الخوت و inviter ها زكي. شي واحد، ولكن نهضروا باحترام، الله يجازيكم بخير، نهضروا باحترام باش هادشي اللي كاين. غادي ينزل شي واحد. شكون اللي ينزل؟ شكون؟ شكون اللي غيتقدم؟ واحد، الموضوع هي اللي جوج، ثلاثة، خويا غريب، خويا غريب، غتسمح لي، جات فيك الضربة. مرحبا، ماشي مشكل، ماشي مشكل، مرحبا. فين هي؟ حاولي، ما بان ليش ال commentaire ديالها، نقلب عليه. commenter اختي فاتي، commenter باش يصيفط لك السي زكي. حاولي ت commenter، الله يجازيك بخير. بحال والو يجي تزياش ونديرو شي مداولة هنا. هي كتبات لك. كتبات. T majuscule، شوف في ال commentaire. لا، ما بانليش T majuscule. طلع شوية وغادي تشوف. قالت فوق سلمى قلب، غتلقى T majuscule حيت les commentaires. T majuscule، هذيك هي. ولكن vérifier، oui d'accord. inviter يا خويا. صافي راجل invité تها. تفضل، تفضلي يا فاتي، تفضلي. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام ورحمة الله. اول حاجة سمحوا لي حيت ما كنعرفش، اول مرة غادي ندخل شي live. مرحبا بك، مرحبا بك. من قبيلة وانا كنسمع ليكم، comme par hasard كدوز في التيك توك. انا براسي ما فهمتش شنو وقع بهاد الكمية الخياليه، et je pense كاع الناس اللي كاينين هنا كيبغيو الزياش، وبغيت نسولكم علاش كتبغيو الزياش؟ نجاوبك اختي علاش كنبغيو زياش. واحد فيكم يجاوبني. نجاوبك. زياش واحد اللاعب مغربي اللي خلاق وكبر في هولندا، وفضل انه يمثل المنتخب المغربي المنتخب الهولندي، وهضر على كاس العالم. لا، غير صبري، غير صبري اختي فاتي، ما تقاطعينيش. فاش سولوه قالوا ليه علاش اختاريتي المغرب، قال لهم اختاريت المغرب حيت هذاك البلد ديال الام ديالي وهذاك الاصول ديالي. فاش عاودوا سولوه مرة اخرى قالوا له كنا نرجع بك الوقت القديم، واش عاود تختار المغرب ولا هولندا؟ قال لهم غادي نعاود نختار نعيش في المغرب، ما نعيش في هولندا. هاد الهضرة صعيب باش يقولها شي واحد خلاق في l'Europe، يقول على بلادو ويكبر بلادو هكا. داكشي علاش حنا كنتعاطفوا مع زياش وكنبغيوه. À part الكره، à part هادشي، غير الموقف ديالو كافي باش الناس يبغيوه وداكشي. لا، وزيادة على وانت لا تلاقيتي زياش ما غاديش تظن بلا ما تحس غادي تبغي تقول لي تبارك الله عليك وحنا كنبغيوك وانت ولد بلادنا وهزيتي ال drapeau. كتوقع غادي ديرها ولا ما توقعش؟ bien sûr. بطبيعة الحال، ولكن غادي نديرها في شي وقت مناسب. هكا صدفه. غادي نديرها في شي وقت مناسب، غادي يكون مجموعين عليه. اول تصدمت من هادشي اللي وقع، ياك، حيت كل واحد كيقول version. من قبيلة كنسمع الناس كيسبوني. اول حاجة انا ولدي راه طول من زياش. Donc انا انسانه عندي ولدي، انسانه ما كنبغيش نقول حياتي الخاصه، مجوجه، ماشي غادي نمشي عند الزياشه نمشي كندور به ولا ما عرفت شنو. انا كنتمشى في المول، اللي كيعرف دبي مول، غادا خارجه من دبي مول، ال bridge اللي كيدي l'hôtel اللي هو adresse downtown. Donc في هذيك الخرجه انا كنتمشى مع صحاباتي، هو كان قدامي حدايا في جنبي هكا، انا كنهضر معاهم. ملي شفتو ما حسيتش براسي بهذيك الفرحه. ملي شفتو اش كنشوف؟ انا كنشوف la Coupe du monde، كنشوف كاع هذوك الحوايج الزوينين اللي فرحنا بهم هو وبزاف ديال اللعابه المغاربة اللي كنفتخروا بهم واللي عيشونا واحد الحلم اللي ما كناش كنظنوا غادي نعيشوه هذاك العام. كاينه ولا ما كايناش؟ انا بكل احترام، هو كان داير les écouteurs، مشيت عنده قلت ليه سلام، ما سمعنيش، كان داير les écouteurs. شوية قلت لا، يمكن هو راه عايش في هولندا ما كيفهمش العربيه. وانا نقول ليه hi ويخنزر فيا. Je pense que انا السيد يمكن ما راشقاش ليه ولا ما عرفتش، parce que انا براسي تصدمت. انا ما مشيت قلت لي انا معروفة ولا تخيلت انا ناسيه راسي واش معروفة ولا ما معروفاش ولا ما كانش هذه هي الفكره. انا الفكرة c'est que شفت واحد السيد اللي عيشنا واحد الاحلام اللي دوزت هذاك العام في كل ماتش بحالي بحال بزاف ديال المغاربه، كنطيح الدموع وكنتعصب وكنغوت وكنبكي وكنفرح وبزاف ديال الاحاسيس عشناهم معاه ومع بزاف ديال اللاعبين ديال الفرقة ديالنا. اختي فاتي، ممكن نسالك واحد السؤال الله يخليك؟ فاتي، اسمح لي اسامه. غير بعجاله اخويا الصحراوي باش ما يمشيليش، الله يحفظك، باش ما ننساش. نقول يا خويا. واش ما كنتيش كتشوفي باللي نفرض نقولوا الناس هادشي صحيح ان زياش ما تعاملش معاك مزيان وداك الشيء، زياش في الاول والاخير كيبقى ولد بلادك، واحد اللاعب اللي مؤثر وكيعرفوا بزاف ديال الناس وعلى ابواب كاس افريقيا وداك الشيء. انا نقول لك واحد القضيه، شوف انا داك الشيء كان خصك تقدري تبارطاجي المشكل ديالك اللي وقع عليك مع نجوم بحالك مثلا، مع مشاهير بحالك. خليني غير نكمل لك. ضروري زعما ننشروا الغسيل. شوف انا نقول لك واحد القضيه. انستغرام ولا، فهمت شنو بغيت نوصل؟ يقدر هذا الشيء اللي درت راه غلط، ما كنقولش انا هذا الشيء اللي درت صحيح، حيت انا ما عرفتش l'ampleur ديالو. غلط اختي، خصك تخرجي باعتذار تقولي انا غلطت، ما كنتش ندير هكا، على الاقل مسحي les stories، les stories مازالين دابا عندك في انستغرام. شوف خويا، دابا انا كنهضر معكم باحترام وكنشرح لكم حيت بغيت نشرح لكم، وزعما راه ماشي ما شوف غير باش نضبطوا شويه. غير نكمل لك شنو وقع دابا في هذاك le moment. وملي ما جاوبنيش وانا نقول لي، قلت انا راه ما كيعرفش العربيه، قلت لي I'm Moroccan، هو يقول لي no، I don't take picture. وحنا كنتمشاو هكا في المول خارجين ال bridge ديال l'hôtel، راجع واحد الولد مغربي كان كيتصور، يمكن كانوا معاه شي جوج ديال les footballeurs اخرين، ويلا جاي الولد كيقول لي لا لا، راه داك ما كيتصورش. قال لي راه ما بغاش يتصور معايا، راه قمعني وهذا الشيء. ويقول لي يا اختي فاتي، قال لي لا، راه حتى انا قمعني، بغيت نتصور معاه راه ما بغاش. قال لي زعما راه مشيت تصورت مع صحابو، ما عقلتش انا على شكون قال لي كان معاه. صافي مشيت غاديه كنتمشى، فاش وصلت داخل l'hôtel هو كان في البرا مع صحابو، وقلت لي زعما shame، راه حنا ولاد بلادك. هو يقول لي هذيك الكلمه، انا تصدمت بحكم شي واحد اللي انا شخصيا fan ديال هذاك السيد و fan ديال فيما كنت كيطلع ليا شي فيديو ديالو مؤثر ولا les crises ولا شي حاجة داز منها et tout، كنت كنتاثر وكنبغي حب ديال الفريق الوطني، ديال الراية ديالنا، ماشي هذاك الشيء اللي كتقول. ما عرفت شحال من وحده طلعت قالت لك كدور به وفاتي وحشومه، حيت انا انسانه عندي، فهمتي؟ فاتي، بغيت نسولك، سمحي لي لينا. شوف اخويا، اقسم بالله وانا قبيلة كنت بغيت نسولها. بغيت غير نسولها، سمحي لي فاتي، بغيت نسولك. اخويا. ملي قلتي ليه انا بنت بلادك، كيف لا شوف. كيفاش قلتيها لي؟ قلتيها لي بالعربية ولا ب l'anglais ولا؟ وثاني حاجه، امتى وقع هادشي؟ الاول شفتو دار هكا. شحال هادي ولا؟ انا من بعد بزاف ديال الناس. حتى في بغيت نحط لكم حتى des captures اللي صيفط ليا هنايا في المطار، الدراري بغاو يتصوروا معاه. يمكن j'ai compris من بعد دابا في هاد الوقيته que هو يمكن كتجي des moments ما كيبغيش يتصور، ما كيبغيش يهضر، ما كي mais انا في هذاك الوقيته جاني un choc. دابا تخيل معايا انت كتموت على الزياش، غادي تجيب هذيك الفرحه، انت بغيتي تقول كلمة زوينة في حقه بقيمة هذاك الفرحة اللي فرحونا هما هذاك العام. بحكم انا ما كنتبعش بزاف الكره والله العظيم ما عارفاش انا واش شنو عنده دابا ولا شنو ما عندوش دابا. mais في كاس العالم وملي كيكون لاعب المغرب وكنسمع المغرب لاعب، bien sûr كاي مغربية كنتفرج وكاي مغربية كنفتخر باي واحد كيدير مجهود على ودي ال drapeau. وكيف ما قلتي، ماشي كلشي كيختار، راه اللي كيكون عنده شي جنسية اخرى، راه بزاف اللي كيفضلوا يلعبوا جنسية اخرى وماشي البلاد ديالهم. donc انا كان هذاك choc واللي زاد يعني كمل السبب علاش سولتك امتى قال لي وقع هذيك هادشي الكلمه. بالضبط. قلت ويلي، à ce point زعما ما عرفتش. فاتي، اسمحي لي، انا بغيت نسولك امتى وقع هادشي بالضبط، حيت راه مهم جدا. بغيت نعرف واش هادشي ما دالو ولا امتى بالضبط. واش دابا انت تلاقيتي في المول، ياك؟ لا. حيت راه مهم جدا، اسمح لي، بغيت انا نفصل ليها. شوفي الاخت فاتي، راه مهم جدا. شوف. انا غادي نشرح لها من بعد علاش انا بغيت نعرف علاش. انا نقول لك، في هذاك في l'après-midi، والله ما عرفت معاش، mais في هذاك le moment من le passage ديال اليوم. اليوم. اليوم قبيله. هادشي اليوم. شوفي الاخت فاتي، انا غادي نشرح لك. فاتي، انا غادي نشرح لك. السيد هايد professionnel، فهمتي؟ منخرط مع فريق professionnel، ممكن انه ما كانش باغي حتى شي واحد يعرف به هو اصلا جاي بدبي. السيد راه عنده privé jet ديالو، كل شيء، فهمتي؟ بغى يستر راسو، ما باغيش هذيك اللحظة ما بغاش يتصور مع حتى شي واحد، حتى شي واحد. اصلا عنده ماتش في السيمانة تيكون. هو راه ساد ال commentaire ديالو في انستغرام وما نعرف اش. دابا خويا ما بغيت يتشوف مع حتى شي واحده. فاتي، سمحي لي. يمكن. بكل احترام. فهمتك شنو كتقول. انا كنهضر لك على en général واشنو وقع، وماشي انايا ضد ولا باغا ندير ال buzz ولا وحده ساعات كتقول عرفتي، مع الاسف، حيت ديما فاش كتكون المراة محطوطة في شي موقف خاصنا ننزلوا عليها ونطيحوا بها، مع الاسف، حيت كون كان راجل اللي طلع قال هكا ما غاديش. ما فهمتينيش، انا بغيت نشرح لك، انا بغيت نشرح لك. السيد منخرط مع فريق professionnel على القضية ديال الماستر. اسمح لي بيضاوي، اسمح لي، بغيت انا نشرح ديال الماستر. الله يحفظك السي بيضاوي، الله يحفظك. انا كنت غير بغيت نوضح لها واحد النقطة السي زكي. الله خويا الصحراوي، وضح ليها وخلي زكي. غير بعجاله ومن بعد غادي نخليك زكي، الله يحفظك. فاتي، انا قلت لك هذا الشيء، السيد راه منخرط مع نادي غالاتا سراي، كيلعب في ال Champions League، لاعب المنتخب الوطني المغربي. عنده حياة خاصة من هولندا وهو محافظ على هذا الشيء. انا ساكن في بلجيكا، هو لغز كبير للميديا، ما كاين عارف حتى شي واحد فين كيدور، فين كاين، فين عايد. اييه، انا عرفتك شنو بغيتي تقول، ولكن قلت لك انا انسان fan بال parcours ديالو وفرحانه كيف ما فرحونا هما. انا باغا غير نشكرو، انا بغيت نقول ليه غير تبارك الله عليك. ولكن فاتي، اسمحي لي، دابا انت t'es une star، ياك؟ انت والو، انا غير بلاتي بلاتي، انا مغربيه، بل لي انسان اللي كنفتخروا به، بغيت نقول ليه غير تبارك الله عليك. Oui. قنعني، قال لي no، I don't take pictures. ودابا اسمحي لي، دابا انت فنانه، شحال من مرة كتلاقاي مع الناس، كتكوني زربانه، عندك شي شغل، كيقول شي واحد عافاك تصويره. شوف، نقول لك واحد القضيه، وحياه ولدي اللي اعز ما عندي، واخا كنكون في ما عرفتش من situation، كنقول هذاك الانسان راه فرصة وحده لا يتلاقاني، يمكن ويمكن غياخذ عليا نظره خايبه، يمكن يبقى فيه الحال. لا، ولكن انا ماشي مشكل. راه ماشي. بلاتي اخوه، بلاتي الاخت لينا، الاخت لينا، شوف شوف، باش نكونوا، انا شوف، انا صاحب ال live، غير سمحي. الانسان من حقه. ما بغاش يتصور ما يتصورش. انا قلت لك انا même pas باقي ما وصلتش معاه، ما قلتش ليه باقي ما وصلتش، يلا باغي نقول ليه تبارك الله عليك، قلت لي I'm Moroccan، قال لي I don't take pictures. وحنا كنتمشاو في المول خارجين ال bridge ديال l'hôtel. Et voilà، donc ما انا كون يحسب لي كاع غادي ياخذ هاد l'ampleur ما غاديش نهضر انا في هذاك le choc ديال واحد. اخت فاتي، والمشكلة c'est que حطيت la story، التليفون يطفى، مشيت شنو سميتها هذيك القرية العالمية ولا ما عرفت شنو سميتها، ما عرفت شحال من ساعه، جيت نحل تليفوني لقيت روينه، قلت اش هذا الشيء؟ الله يا ربي. هو شوفي الاخت فاتي، ما عرفتش les détails ديال الكره. انا الكره كنتفرج فيها كيكون la Coupe du Monde، وفخر لي اي مغربي. كلمي مول ال live، كلمي مول ال live، كي ما مسموعش مزيان. شوفي الاخت فاتي، دابا انت ربما كما قلتي غير الظرف ديال les stories ديالك زعما جاو في واحد الوقت اللي حساس جدا. انا ما عارفاش والله. هو بعد التالق اولا، بعد كما قلت بعد التالق ديال حكيم زياش مؤخرا في المقابلات الاخيره، وكذلك احنا على ابواب كاس افريقيا، يعني احنا ما كناش، يعني انا تقول رايي انا الشخصي، زعما انا مول live كنقول كنت كنتمنى ان هذه الخرجه هذه يعني تاجل ما بعد، يعني كنعتبرها انا تشويش على المنتخب وعلى اللاعب، لاننا احنا في حاجة ماسه، في حاجة كبيره، اللاعب يكون مركز والمنتخب يكون مركز، وكيعرف اهمية ديال كره القدم عندنا حنا المغاربه. وحنا هذا الكاس هذا ما ربحناش السنين هذه، وحنا معلقين امال surtout على زياش وحكيمي وبونو واللاعبين الكاملين، فهمتيني؟ وحنا بالنسبة la version ديالك، حنا دابا سمعنا الهضرة ديالك، ما فيها، انا شخصيا تبان لي معقوله، مغربية طلبات من اقسم بالله، شوف، كنحلف لك بالله وحياه ولدي، حيت كاينين بزاف ديال الناس كيقولوا هادشي. و surtout كتحلفي. لا، خشي فاتي شاف story ديالك اللي لحتي. شاف حيت ما حطاش، وكنتصور وكنقول لهم ها انا مجوجه، ها هو راجلي. لا، حتى في story ديالك اختي فاتي اللي حطيتي انت، كانت حداك الدريه مصريه، شنو قلتي لها؟ الكلمة هذه هي اللي طلعت niveau، راه story حطيتي انت. قلت لها لا، قلت لها ماشي المغاربة هكا. لا، ماشي قلتي لها المغاربة هكا، قلتي لها واش هذاك اللي عندكم، لا داعي لذكر الاسم ديالو حيت ما كيعنيني حتى شي حاجه. المهم راه قالت لي لا، قالت لي لا، هي اللي قالت لا، قالت ما يديرهاش، قالت لي. هي اللي قالت لها محمد حتى l'équipe nationale ديالكم اللي معاها. لا، قالت لي محمد صلاح ما يديرهاش، قالت لي وحتى l'équipe nationale ديالكم تلاقيتهم في المطار شي مرة وكانوا الله يعمرها دار. الا سمعتي ال audio شكرات حتى في l'équipe nationale. قلت لها اه، قلت لها راه ماشي كاع الناس كيتصرفوا ب la même manière، بالعكس انا. فاطي، بكل احترام، الا كنتي في المطار ومع المنتخب ديالك وكاين الجمهور تما، راه ماشي بحال الا كنتي في الظروف الخاصه، الحياة الخاصة ديالك، وما بغيتيش تبان للناس وبغيتي تكون privé وبغيتي تكون تحت الانظار، ماشي كيف كيف. انا راه باقي ما وصلتش نقول ليه حتى التصويره، ما قلتهاش ليه، راه يلاه غادي نهضر معاه. يمكن هو يتسحب له بغيتي تصوري، هو ما بغاش يتعرف، راه في دبي. اييه، قالها ماشي مشكل، mais قالها بالتخنزير. المهم اخوان بس. الولد راجع قال لي اختي راه هذا راه حتى انا قنعني، ماشي واحد جوج مغاربة خويا، يلاه شافوا فيه هو يخنزر فيهم. كيكون دابا. شوف اخوان، الاخت لينا، دابا حنا غير اسمح، دابا حنا السيده، حنا دابا normalement ناقشنا ما يكفي الموضوع ديال الاخت فاتي جمالي مع حكيم زياش. دابا معنا الاخت فاتي جمالي براسها كتشرح لنا، نعطيوها فرصة تهضر، تقول لنا داكشي اللي كاين، وانا راح وما نقاطعوهاش، نخليوها تهضر كما بغات، وكنشكروها على انها بادرات. انا اول مرة بعدا غادي نطلع في شي live، وكنت كنقلب من الصباح وانا كنسمعكم، كنقلب منين كيفاش ندخل. وشنو بغيت نقول؟ يا ربي تثبتنا على الشهاده. اول حاجة انا بعدا كنلوم الصفحات اللي نشروا داك الشيء، حيت انا ما يحسبليش، oui c'est vrai يمكن غلطت، يمكن في هذاك le moment ديال le choc ديال واحد اللي كان كيفرحنا واللي pour moi c'est un idole ديال ولدي، idole. انا ولدي كيلعب في الوداد وولدي عز عليه الكره، وانا ملي كنكون مع ولدي لا في المغرب لا برا المغرب، انا ما كنتصورش مع les footballeurs، وما انا اصلا à la base انسانه كنحشم، ما نقدرش، ما عنديش الجرأة نمشي لعند شي حد. ما عرفتش كيفاش شفتو، وبالحب ديالي ليه. مشيت بغيت نقول لي غير تبارك الله عليك، c'est tout، c'est tout. Donc كنقول لك انا براسي ملي كنشوف كنكون مع ولدي وفي شي بلاد وكنلقاو شي مغربي، وبعض المرات واخا ما نكونش عارفه، انا راه ما كنتبعش بزاف الكره من غير الاسماء اللي لامعة في المنتخب ديالنا، كيقول لي شي واحد راه هذا لعاب مغربي وهذا، كنقول ولدي كيحشم، كنقول ليه لا تصور معاه باش يبقى عندك souvenir، راه هذا انسان كيهز ال drapeau ديال المغرب. Donc عمرني ما غادي نبغي نطيح فاتي بولد بلادنا ولا نبغي ندير فهمتي. اختي وكنظن فاتي، حتى les pages. ممكن ناقش معك في واحد القضية اللي جات على خاطرك. قول لي. دابا تخيلي دابا انت معايا مثلا انت كنجمه وكممثله انا معروفة خويا ما وداك الشيء. نجمه ما والو. ما نجماش، فنانه. نتوما فنانه. كتعايروا المهم فيا. على اين دابا تخيل دابا تخيلي معايا اختي فاتي، انت كتمري مثلا بشي وقت صعيب وما عندكش ال moral باش تهضري مع شي حد، ولا وقف عليك شي واحد قال لك نتصور معاك، ويكون مشهور قل منك واحد شويه، ولكن هادشي اللي يقدر قلت يكون ليها. اي صبري، يقدر يكون عنده تاثير الى دار شي story ولا شي حاجه، فهمتي؟ وجا داك السيد تلاقاك، انتم في نفس الوضعيه، مشهورين بجوج، وخرج في story وقال عليك شي هضره ما كايناش. انت قلتي راه لا كاينين ماشي شي ما ناس كايناش، كاينه. كانوا اباطره دازوا حيت انا جاني ووقع عندهم تكبر تاريخ. هذيك ما بهذاك هضره ما le والو choc. اختي فاتي. حيت انا جاني تكبر بهذاك le choc، وماشي قلت هضره ما كايناش. انا حلفت لك بالله اللي كبر مني ومنك ومن الجميع، وما غاديش نكذب. وتاني حاجه، انا اقسم بالله ما عارفاش اشنو كاين، اش واقع في الكره دابا، ما متبعه، انا ما كنفهمش بزاف في الكره. قلت لك انا كنتفرج ملي كيكون لاعب المنتخب في كاس العالم ولا افريقيا ولا هذا، وكنعرف كاين ماتش، كنجلس كنتفرج. اما التفاصيل ولا عارفاه حياته اشنو فيها ولا شنو ما فيهاش ب les détails، اقسم بالله ما عارفه. c'est vrai يمكن كان غلط، ما كانش عليا كانت la réaction ديالي ما كانش خصني اصلا الغلط ديالك نديرها. اختي فوقاش عرفتي؟ واش فاش جيتي عندنا ال live ولا قبل ما تجي ال live؟ بغيت نعرف الله يخليك. دابا قلتي انا بيني وبينك انا يلاه شعل التليفون يطفى ليا، دخلت. دابا بان الغلط ديالك وقيلا بان ليا اقتنعتي بالكلام ديالنا حنا. شوف. ممكن شوف ولا بان ولا ليا les قبل ما réseaux تجي ال live sociaux. بغينا نعرفوا اختي باش لا نوضحوا حيت شي امور. سمعت الله يخليك. شوف، انا في ال live بديت كنسمع، كنفهم، كنشوف الناس كيفاش كيحلوا اش قالوا، كنسمع ها اللي كيسبني، ها اللي كيقول لك لا هذه ظروف، كره شي واحد محرشها، كنسمع هضره اللي ما كايناش، وما كان عندي حتى سوء نيه، حيت كنقول حتى لك هذاك واحد اختي ما السيد قال حتى انا واحد اختي هنا ما قال راه كيحرشك شي واحد. لا لا، قالتها شي سيده، قالت بحال هادوك، قالت راه كيصيفطوا لهم ناس اللي كيديروا ليهم ولا ما عرفتش. OK اختي جمالي، ممكن واحد طرح واحد السؤال الله يرضي عليك. oui خويا. علاش انت انا غادي غنقولها بجرأة، انت السبب اللي خليتي ان هادشي كامل يتبارطاج، حيت بغيت نعرف السبب الاصلي علاش انك منين طحتي في واحد ال cas مع داك الانسان خايب ولا زوين كيبقى شخصيته هذيك حر فيها، علاش انا غادي نوض ندير story ونقول حكا؟ Parce que كتبقاي انت image publique. شوف، ما قلت كانش لك اخويا image publique، ما كانش عليك تبوبلي la vidéo. يعني انا ماشي غادي ندير produit ولا غادي نبارطاجي شي حاجة اللي غادي اسمع نستافد اسمع، منها نقول ولا لك شي واحد حاجه، واحد القضيه. ال cas طحت فيها انا واحد انا الانسان انا انا إن... شوف، انا نقول لك واحد القضية بلا ما نبقاو نفهموا بزاف. انا راه انسان وقع لا لي ما un choc. كنفهموش، ما كان واسمع، انا نقول لك وقع لي un choc، راه انا انسان. صافي صافي، سولتيها خليها تجاوب اخويا. راه حنا كنهضر باحترام وحنا كنناقشوا معاه، حنا ما يمكن ما خصناش نجرحوا بشي واحد. دابا لا، فاتي، حشومة. دابا انت كتبقاي image publique كما قلت لك. دابا انت درتي فيديو، هذاك الفيديو دابا كيدور تيك توك كامل، فيه فيديو غير عليك، على الهضرة اللي قلتي. درتي غلط، ما كانش عليك. واخا وقع لك عيطي لصاحبتك، عيطي la famille، قولي لهم وقع ليا، ولكن ما تبوستيهاش. Oui، c'est vrai، انا كنقول لك يمكن درت réaction غلط في واحد الوقت اللي شوفي بحالي بحال بزاف ديال الناس، في واحد الوقت ديال كتعصبي ولا كيوقع لك شي حاجة كديري شي réaction يمكن ما خاصهاش دار، و malheureusement في هذيك la réaction طفى ليا التليفون story. و malheureusement في هذيك اخت فاتي، دابا حنا كنقدروا انك انسانه طحتي في ذاك الموقف، راه عادي انك تبارطاجي داكشي اللي وقع لك، عادي زعما مع واحد النجم ديال الكره وهذه. غير هو حبذا لو تخرجي مثلا بواحد. واخا هو normalement راه زعما ما يمكنش كتجي شوية صعيبة باش تدار. راه اقسم بالله ما كذبت في شي كلمة بعدا باش تيقوني، فهمتي؟ واقسم بالله ما كذبت في شي كلمة وحياه ولدي. لا حنا وهذيك يمكن la réaction ديالي غلطه، ما كانش عليا في هذاك le moment ديال العصب، ما كانش عليا نقول اشنو وقع. دابا انت واش كديري ديما ستوريات ولا لا؟ ماشي tout le temps. دابا على داكشي الناس كتهاجمك، كيقولوا دابا هادي علاش بوستات في هاد le moment وقع لها داك المشكل. انا اقسم بالله دابا كيقولوا في هاد le moment، انا ما عارفاش اش كاين في هاد le moment في الكره، ولا كيبقى هو زياش كيبقى لاعب كره كيلعب دابا مع المنتخب، قريب كاين la Coupe d'Afrique، مؤخرا دار ماتش زوين. donc واخا ما تكونيش عارفه، انت عارفه بان هو c'est une personne qui est vraiment aimée par tout le monde. وراه effectivement راه حيت اللي كيبقى ولد بلادك اختي فاتي، وكيبقى ولد بلادك. ايوا راه حيت ولد بلادك. اسمعي لي اختي فاتي، الله انا ضده، انا راه ماشي. اسمحي لي تقدري اختي فاتي تكوني انت كتمثلي بلادك في الفن وداك الشيء، تمثلي مثلا برا البلاد، ولا هو كيمثل المغرب ككوايري. خصك تحكم نتوما كنجوم، خصكم تحترموا بعضياتكم حدا ال public، فهمتي شنو بغيت نوصل؟ انا راه فخر بالنسبة ليا هذاك السيد، انا راه كنبغي هذاك السيد، راه حقق بزاف ديال الاحلام ديال بزاف ديال المغاربة. انا راه ما قلتش le contraire، انا راه وقع ليا غير un choc فاتي وتصرفت غلط point barre. سي فاتي باش دابا انا كنلعب دور ديال التصرف ديالك فاتي، قلب انستغرام وتيك توك وقلب الكره الارضية. وانا ما حسابنيش، اقسم بالله طفى ليا التليفون، هذه المشكلة. عاد عادي بحكم انك انت يا نجمه، شوفي انت يا نجمه وهو نجم، راه عادي غيوقع بحالنا، و surtout في واحد الظرف. حنا دابا انا كما قلت قبيلة على لا المشكلة حتى ديال les pages والناس كيبارطاجيو بزاف. انا كنظن راه كاين شخصية معروفة، وياه معروفة، راه عندك واقيلا 2 مليون في انستغرام، واقيلا عندك 3 مليون في انستغرام، راه normal، c'est normal. je pense عندكم، ما عرفتش انا ما كنفهمش في les lives شحال كاين ديال الناس، mais je pense الناس اللي كيبغيو زياش يبارطاجيو يمسحوا داكشي. ودابا فاتي وانت دابا في ال domaine، انت كتعرفي الناس كيلقاو الفرصة فين انهم كاين اللي باغي يطلع la page ديالو، كاين اللي باغي ما عرفت شنو يدير، كاين اللي باغي عاد هو كلشي الناس كتبغيه، وهو ماشي انسان خبيث، هو انسان مزيان. اللي كيعرفو راه غادي يقول عليه، اللي ما كيعرفوش راه وعاود اصلا الكره راه ماشي هي الفن، راه rien à voir. راه autant que كيلعب في ال terrain مزيان وكيوصل المغرب لواحد القمه، راه ما غاديش يشوفوا هو كانسان. المهم راه السيد كيلعب كيوصل المغرب، راه العالم كيدوي بزياش زياش زياش ولا لا؟ دابا شوفي الاخت لينا، دابا الاخت فاتي قالت اللي عندها وحلفات، يعني صعيب باش نكتبوها، ما يمكنش غنكتبوها. دابا la version اللي finale بان دات غلط باش بارطاجات هاد l'histoire، باش بارطاجات هو شوف انا المشكلة انا même pas، انا ماشي le genre اللي كنبارطاجي شي حاجة، ولكن يمكن حيت راه ما يمكنش تخيل انا راه عمرني ما انا راه اقسم بالله حتى ما عنديش هذيك الزعامه نمشي عند شي حد ولا نقول شي واحد تصور معايا، انا ما عنديش هذيك الجرأة. راه ما حسيتش براسي بالفرحه ديال المعزه اللي عزيز عليا داك السيد والفرحه اللي فرحونا. راه واحد الاحساس، راه كنظن اي واحد فيكم غادي يتلاقى هو ولا يتلاقى بونو ولا يتلاقى اي لاعب ديال المنتخب المغربي اللي خدموا بدمهم وبهذا في la Coupe du Monde، راه بلا ما غادي تحس اي واحد ولا اي وحده، بلا ما تحس غادي تمشي تبغي تقول لي غير تبارك الله عليك وانت مغربي وحنا فرحانين بك وفخر، راه بلا ما تحس. وهذا الشيء اللي كاين. ايوا انا كنظن بان حسن تمسحي هذاك الفيديو وتشوفي الا قدرتي. لينا c'est trop tard، c'est trop tard، واخا تمسح دابا. فاتي نصحوك، نعطيك نصيحة، حنا كنبقاو حتى حنا بارصا نقدروا نغلطوا، نقدروا ممكن ديري شي اعتذار في story تقولي انا كنعتذر على الشيء اللي صدر مني، ما كانش خصني نخرج. هذه مزيان، فهمتي؟ وبلا ما تشرحي لي شي اعتذار والاعتذار من شي زعما كيقولوا اولا تعتبريه خروج ماشي في محله، ربما جات ماشي في محله كما قلت في واحد الوقت تابعنا استحقاقات مهمة ديال كاس افريقيا وهذه. قولي ممكن تهضري في هذا الموضوع، ممكن تهضري فيه في اي وقت، من حقك انت كمغربيه. انا متفق معك، تكون في بلاصتك يقدر يبقى فيا الحال. انا لا تعامل معايا من خلال داكشي اللي قلتي. دابا فاتي غير هو الوقت غير مناسب. غادي يتصلوا بك الصحافة وغادي يتصلوا، انت عارفه هادشي، غيبداو يعيطوا لك الصحافة ويقول لك خصنا نديروا interview، خصنا هادي. تمشي تشوف TV ولا عندك دير هادشي. انا كنظن ما تهضري مع حتى شي حد، ديري فيديو تبوستي عندك كيما بوستيت السلام عليكم، انت عارفه حيت هي راه عارفه شنو كدير، هي راه expert. شوف خويا زكي، انا غير بغيت نقول كنت expert كون عمل حتى ديك story. الاخت فاتي راه انت تبارك الله. انا غير بغيت نقول لها بعجاله شي كلمة خويا زكي الله يحفظك. الاخت فاتي عندها 5 حنا دابا غير باش تفهم خويا عبد الله الله يحفظك. الاخت فاتي باش تعرفي وتكون عندك صوره واضحة على السي زياش من وراء كاس العالم كان اضطر انه يمشي لغالاتا سراي، ومن تشيلسي لغالاتا سراي شي فرق كبير. مؤخرا هاد السيمانة اللي دازت لعب ماتش كبير، غيتختار كانه لاعب احسن لاعب في اوروبا. احنا ما صدقناش انه جاب واحد الفورمة كبيرة مؤخرا ضد تنزانيا، واقفين على كاس افريقيا بالدارجة والله ما ناقصين. والله انا ما عرفتش. السيد بغيناه يركز على الكره وما بغيناهش اصلا هادشي ما عارفينوش عليه. وبكل احترام فضلا وليس امرا، الا كان ممكن تمسحي story وتبقاي حره الا كنتي غادي ديري. دابا شوف story اخويا الصحراوي، دابا اللي عطى الله عطى، باش تكونوا صراحة دابا story c'est trop tard. le story تبارطاجا ودار داكشي اللي خصو دابا تحيدو ولا ما تحيدوش راه c'est pareil زعما ما بقاش. فهي السيدة هذاك الشيء compte ديالها راه من حقها تبارطاجي اللي بغات. c'est vrai حنا راه قلنا ليها حنا شنو اللي زعما اللي علاش حنا واخدناها على داك ال story. هي حره، وكان و c'est vrai كان شوية ديال التحامل عليها. تنشكروها الشكر الجزيل انها طلعت معنا وكانت جريئة باش تجاوب وباش بالرغم من انها سمعات كلام صراحة داز هضره شوية جا تتجرح شوية، هذه زعما كنشكروك الشكر الجزيل وكنحترموك كامراة مغربية وكأخت ديالنا. وحتى انا وكنعتذر انا مول live كنعتذر الى صدر شي كلام من شي شخص. لا بالعكس، وانتم كلكم تبارك الله عليكم محترمين، بعدا اللي هضرت معكم محترمين، وانا اول مرة نطلع في شي live وتبارك الله عليكم. واللي بغيت نقول انا راه ماشي بالعكس، انا راه زياش راه je suis pas contre lui، راه انا من العشاق ديال اللعب ديالو ومفتخره به وبكاع اي لاعب كيحمل القميص الوطني ديالنا كنفتخر به، ومن حبي ليه ومن le choc اللي جاني وتيقوني زعما راه اقسم بالله ما كنكذب، وهذا الشيء وقع. و puis voilà يمكن علاش الواحد في اي وقيته ديال الانفعال ما خاصش الواحد يدير شي قرار. فاتي بغيت نسولك ما كاينش شي جزء ثالث ديال سحليفه ولا؟ بغينا نتفرجوا في المداني. في المداني راه شفت هذا قال لهم خليوها مع tonton المداني شدها لزياش. قال لك واحد قال طلقها البنج شدها زياش. شوف انا قشبتي واسعة، ولكن كاينين انا قشبتي واسعة ولكن كاين شي امور كيضروني بحال شي ناس دازو بداو كيقولوا كدور به ما كدور به. دابا هذاك الشيء علاش؟ حيت بنت. دابا انا عندي مشكلة علاش ديما المراة كنبغيو نلصقوا لها اي حاجة خايبة. دابا كانوا ولاد حتى البنات. دابا هما اخت فاتي دابا انت شخصية معروفة، يعني يمكن نقولوا شخصية عامة، يعني راه الانتقاد ولا التجريح راه خصها داخل صافي partie de كتحملي مسؤولية ديال الشهرة، فهمتي؟ يقول لك ما تحطي يدك غير ما يعطوك فيران، فهمتيني اختي فاتي؟ سمحي لي لينا، دابا انت مشهورة وبارطاجيتي story، خرج شي واحد عايرك ولا خصك تصبري، ما عندك ما ديري، انت راه كتعتبري كمؤثره ولا حتى انا ما خصوش يعايرك. نشرح لكم حيت كانوا شي واحد كيقول لك كيفاش تبعتوا من l'hôtel، تبعتوا من المول حتى l'hôtel، oui راه هما ما عارفينش دبي مول. دابا الداخل ديال دبي مول كاين اوتيل، كتخرج من Fashion Avenue. كاين لا ولكن لا، واحد القضية الاخت فاتي، حنا شنو وقع لنا؟ حنا قبل ما تطلعي معنا كنا كنديروا افتراضات، كل واحد كيتخيل لا سمعت. اشنو وقع، فهمتي؟ دابا انت ملي طلعتي معنا حلفتي هضرتي بداك الشيء اللي كاين، حنا ما نكذبوكش. دابا حنا كنعتبروا الكلام ديالك. انا بعدا شخصيا الاخ اللي كيهضر معايا، حيت انا راه ما كنعرفش. انا زكي، انا مول ال live، انا مول ال live. تشرفنا سي زكي، تشرفنا. شكرا لاله فاتي، بارك الله. وانت محترم وكاع الناس اللي معاك محترمين. بارك الله فيك. وتبارك الله عليكم. وبالعكس انا راه ماشي كيف ما سولتكم السؤال الاول علاش كتبغيو زياش، راه حتى انا pareil، راه ماشي contre lui، وبالعكس راه اي حاجة كيف ما نتوما هزاتكم النفس، راه حتى انا دابا قلت زعما كون يحسب لي غياخذ هاد l'ampleur ما نبارطاجيش. انا pour moi بحال des fois je partage شي حاجة في les stories كتبقى بين la communauté ديالي ما كتخرجش وصافي. et malheureusement في هذاك الوقت دابا الصراحة خصنا باش نكونوا واقعيين، دابا كاينين الناس اللي جاو جداد ما يعرفوش شنو وقع. اخت فاتي عاودت لنا شنو صرا مع زياش وكتحلاف وداك الشيء، وقالت لك هي راه غالطه حيت ما كانتش عارفه ان زياش غادي يكون تابعه مثلا، انه غادي يكون في كاس افريقيا وخصو يركز وداك الشيء، ما عرفاش هذا الشيء انه كان في تالق وكان داير ال buzz في تركيا وداير ال buzz في عند العرب وداك الشيء. قالت لك هي غلطات، بعداك اعترفت بالغلط ديالها، ونتمنى اختي فاتي انك على الاقل تحطي شي اعتذار باش حتى المغاربة ما يبقاوش يهضروا. شوف بعدا واحد القضية، انا بعدا شخصيا انا احترمتها من هذا ال live هذا صراحة. لا متفق معاك، ما كانش كيسحب لي انا عندها بهذه الشخصية انها déjà قدرت تحمل الكلام شوية هذه، وكتجاري انها اعتذرات واعترفات، هذا راه في حد ذاته بالنسبة لي انا كسميتو كافي جدا انها وكنعاود نعتذر لها مرة اخرى على كان خرج شي كلام ماشي حتى اللي عادي. ممكن اختي فاتي تعطينا شي اعتذار حصري في ال live ديال السي زكي؟ ممكن. شنو نقول فيه؟ لا بصح انا على الشيء اللي صدر منك شي اعتذار. انا قلت لك بقى فيا الحال من الحب ديالي ليه ولداك الشيء اللي عشنا في كأس العالم، وهذاك علاش شكون كيضحك؟ لا ما ضحكتش. كملي. انا كنعتذر على في هذيك، كنعتذر على هذيك اللحظة ديال التعصيبه اللي تعصبت، ما كانش عليا ندير les stories حيت ما كنتش عارفه l'ampleur اللي غادي تاخذ، ما كانش يحسب لي غادي تاخذ كاع هاد l'ampleur. وفي هاد ال moment اللي قلتي السيد عنده des matchs عنده donc voilà. فانا ولكن دابا انت الموقف اللي خديتي نظره خايبة على زياش بينك وبينه، ولكن لا على قبل الشعب المغربي قلتي انني خصني ما كانش خصني ندير هذا الشيء حيت كيمثل المغرب، كيمثل المنتخب الوطني. هادشي اللي بغيتي تقصدي. اما انت بينك وبين زياش كان خصك تخليه بينك وبين زياش، تقدري تبارطاجي مشكل ديالك اللي وقع لك مع زياش مع العائلة مع الصحاب، ماشي مع المغاربة كاملين. Exactement. هادشي اللي كاين. دابا الفنان اللي كيتلاقى مع un fan est obligé باش يتصور، ما يقدرش يقول له لا. ولكن الفرق بين الفنان ولاعب الكره c'est que بحال حكيم يقدر يكون طلع لدبي، يمكن المدرب ما عارفوش راه في دبي، فهمتي؟ مادام انه هو في اوتيل وسط المول الا وحتى واحد ما عارفو ما باغي، يمكن شي واحد nerveux داخل عصبو، راه حتى الضغط ديال الجمهور، الضغط ديال les fans راه كيأثر على اللعاب. وكاين فنان تيدخل تيقول لك اول حاجة ما كاينش تصاور، interdit les photos، يا اول حاجة كيطلب منك كيطلع sur scène تيقول لك ممنوع. اشنو انت كتلقى 70,000 ديال les fans كيتسناو ديك la photo. وكاع انا je parle en tant que manager des artistes parce que je connais، يعني ما كتبقاش كيفاش غتقول لواحد جاي ما نعرف منين باش يتصور مع داك l'artiste. ولا عابد الكره عاوتاني كيكون عنده ظروف، دابا surtout هو راه كيوجد بزاف د الحوايج. السيد كان تما في دبي باش تعرف، لانه واخد l'hôtel في وسط المول، donc راه ما باغي حتى واحد يعرفو تما. يمكن انت جيتيه في le mauvais moment Sûrement، حيت كنقول لك حيت ماشي بوحدي، donc ماشي هو بالعاني دارها ليا انا. دابا انت ما رضيتيش حدا صحاباتك العربيات. لا شوف، كنقول لك راه حتى واحد الولد مغربي وملي كان ماشي واحد داك الولد ودارها ليك، c'est que فهمتي؟ donc ماشي دارها لي انا personnel، mais انا داك الولد المغربي واش كتعرفيه انت ولا غير دايز حتى هو في المول؟ لا لا، غير دايز في الاول. جاي كيقول لي لا اختي، بلا ما تهضري معاه، راه ما راه قنعني حتى انا. ويقول عاد هو يشوفني ويقول يا فاتي جمالي. راه قال لي راه ما بغاش يتصور معايا، راه مشيت تصورت مع الدراري اللي معاه، ما عرفتش شكون معاه، je sais pas. صافي، هادشي اللي وقع. كانوا معاه اللاعبين ولا شكون كان؟ je pense هادشي اللي قال لي داك الولد، ما عرفتش، حيت كانوا قبل منه هادوك الولاد. بصح. هذا ما كاين، ومع الاسف الحوايج الخايبة في بلادنا دغيا كتنتشر والحاجة الزوينة ما كتنتشرش. الاغلاط كينتشروا والحاجة الزوينة ما كتنتشرش. ما غاديش ينتشر غير في المغرب، هادشي غينتشر. لا، ونقطة اخرى الاخت فاتي. ولكن فاتي، واحد السؤال، ولكن هادشي كنت عارفه غينتشر، دابا انت غتنشر على زياش؟ يقدروا يهضروا عليك حتى في تركيا، حيت دابا زياش راه ولات عنده واحد الشعبية كبيرة في تركيا، ولاو كيصنفوا مع واحد ثلاثة ديال المؤثرين. دابا كاين واحد الممثل وكاين واحد جوج، كاين جوج ممثلين وكاين زياش في تركيا دابا حاليا. يقدر مثلا شي article في المغرب محسوب على شي جريدة معروفة في المغرب، يقدروا يترجموه من العربية للتركيه ويلوحوه وتولي معروفة حتى في تركيا. بخبارك فاتي، شكون هاد فاتي جمال اللي بقاو يقلبوا عليه؟ فاتي، نسولك، كنتي انت déjà كنتي عارفه story ديالك غادي دير boom؟ باينة غتهضري على اقسم بالله ما كنت عارفه. انستغرام، non باينه. ما تعرفوش. انت دابا انت شوف خويا، نقول لك واحد القضيه. انا حلفت لك بالله اللي كبر مني ومنك، وانا راه ملي طلعت معاكم راه حتى حد ما حط عليا موس ولا طالعه نكذب عليكم ولا نمثل عليكم. انا كنقول لك في un moment اللي الواحد تعصب وكنقول que c'est vrai غلط، ما كانش عليا نديرها. واخا اي واحد من حقه مثلا واحد اخر يقول لك درتها وبغيت نديرها ونبقى وما نعتذرش. انا لا، كنقول لا، حيت من الاخلاق ديالي ملي كنحس براسي درت شي حاجة اللي كان من الاحسن éviter ها ما نديرهاش، نقول كان من الاحسن éviter ها ما نديرهاش. اما كنت كنتسنى، اش غادي نتسنى؟ انا راه خويا راه كنضرب تماره ملي كانت عندي 16 عام، عادي، ما كنتسناش followers ولا كنتخاطف ولا، بالعكس. وانا كنقول لك في un moment ديال العصب درت هذيك la réaction، ما كنتش متخيلها كاع غادي توصل بحال هكا. et encore فاش سمعت في ال live ديالكم que لا، هو تابعو حوايج ويقدر زعما نفسيا ما يعجبوش الحال et tout، بالعكس نعتذر. زكي. دابا عرفتي شنو وقع؟ دابا كون درتيها مع شي فنان بحالك بحالو، كان غادي يكون المغاربة غيكونوا منقسمين على جوج، كاين اللي غيأيدك انت وكاين اللي غيأيد الاخر، حيت كاين المحبين ديالك انت وكاين المحبين ديال الاخر. ولكن حكيم زياش، كتعرفي انت كره القدم والتاثير ديالها على المغاربه. Bien. من غير انهم غادي يكونوا زياش عارفين، يقدر شي واحد يكون مثلا عارف، كيظن ان زياش فيه داك الشيء، كيظن، ولكن حنا ما عارفينش. ولكن غادي يزيد مع زياش كيدير يلعب مع المنتخب اللي غادي يمثل في افريقيا. بحالي انا حتى انا كون كنت برا الموضوع وصراحة غادي نفكر نفس التفكير، ما نكذبش عليكم. فاتي، زياش واحد اللاعب اللي كيدير لنا الحل، كي marquer لينا. الله عبد الله، اختي فاتي، هذه خصك دير لك الراس، مرة اخرى ما خصك تحسبي حد 10 عاد تاخذي القرار المناسب. ماشي وقع لك شي مشكل مع شي واحد معروف نوض ندير عليه story. فهمتي شنو بغيت نوصل لك؟ نحسب حد 10، ندير واحد، جوج، نخمم في دماغي، راه نقول راه شنو غيوقع من بعد. ماشي صافي وقع لي معاه مشكل غادي نصور. خويا اسامه، شوف، هو خويا اسامه، هو الثقافة ديال ال buzz راه ماشي ما فيها باس. دابا هي en tant que star راه من حقها ت partager الا كانت شي حاجة مثلا تعاود تطلع le compte ديالها وتزيد تعرفها على الجمهور. لا لا لا، ما نهضروا كاع في le compte. هو ان الظرف كان غير مناسب وصافي. في 2016. لا لا، بلا ما نهضروا على هذا الشيء، حيت شوف، ماشي كاع le but ديالي، واللي كيعرفني اصلا عن قرب كيعرفني انا انسانه malheureusement كل واحد والعيوب ديالو. ولكن malheureusement انا في وقت الانفعال ديالي يمكن بعض المرات كندير des réactions خايبين، ويمكن هذه كانت parmi، زعما ماشي ما كنتش عارفه تاخذ هاد l'ampleur، وكانت هذا واش غادي نقول لك. اختي فاتي، دابا انت قلتي ما يكفي على موضوع. شكرا لكم. بغينا نسولوك على الناس اللي كتبوا البنج ما البنج، كي داكشي اللي وقع بينك وبين البنج في ذاك البرنامج، واش داكشي تمثيل ولا بصح كنتو شادين في البنج؟ بغينا نعرفوا داك البرنامج ديال الكاميرا خافيه، واش بصح؟ لا، كان بصح انت وياه ولا بصح كاميرا خافيه؟ مع الشابي. لا، بصح كاميرا خافيه، وحتى واحد ما كان كيكون، والله العظيم حتى حد ما كان كيكون في خبارو. et d'ailleurs راه كتبان من la réaction ديالهم و voilà، وزعما كانوا des réactions اللي عاديين. اي انسان غادي تمشي تقدم ليه قلة الاحترام، هذاك قلة الاحترام، مشيت ما سلمتش عليه راه ركعة وعادي بالعكس، وحتى واحد ما تقلقت من حتى واحد. شوف، ما تقلقت من حتى واحد. داروا عليك طرولات اختي فاتي في المغرب. Je sais، بالعكس الحلقة ديال البنج راه من انجح الحلقات. صح. Oui. حلقة ناجحه. داز زوينه، فهمتي، داز زوينة برنامج. وبالعكس انا فاش سالا اي فنان كنطلب منه السماحه، حيت ماشي، فهمتي، ماشي في عادتي attaquer الناس. ايوا وصافي، هادشي. هذاك البرنامج c'est normal، كيما قلتي، راه الانسان اللي تيتستفز كيكون رد فعله شوية طالع، عادي عادي. المهم خوتي نخليكم حيت انا عندي 5:30 ديال الصباح، عندي 5:30 ديال. شكرا لك اخت فاتي. وتشرفت. شكرا على الحضور ديالك معنا اختي فاتي. شكرا على وقتك الاخت فاتي. شكرا شكرا. شكرا على الصراحة ديالك وعلى الاعتراف ديالك بالغلط. وحتى انا زعما حتى انا كنتاسف على اجداني حتى ديك story، كنتاسف و voilà. هادشي اللي كاين. اللي عنده شي خلطه سحريه كيفاش نمسحوا ولا اللي كيسمعونا ديال les pages، j'espère que صافي، خلي الموجه تتسالي، صافي تتبرد الراس. صافي، دابا اللي عطى الله عطاه. تقدري تبرد. صافي، اللي عطى الله. تقدري تبردي هذه الموجه هذه، تبرديها، انت عندك الامكانيه. فيديو. صافي، ايوا تبارك الله عليكم. فاطمه، ما نطولوش عليك. يلا، ليلة سعيدة وشكرا. السلام عليكم، وما عرفتش كيفاش ندير نخرج من هنا، قولوا لي. انا نخرج. هبط زكي، هبط زكي. يلا، bye. السلام عليكم. bye. bye.